السلام عليكم، سلامتكم، مرحبا بكم مع الشيف امين العاصمي. على بركة الله، اليوم جبت لكم وصفه بزاف سهلة وحاجه محترمه في الكوزينه. هادو كانوا بقاو لي 4 les petits pains تاع البارح، ما كليناهمش، لي في عوض نرميهم درت بهم وصفه. كما راكم تشوفوا هنايا قطعتهم des cubes des cubes، درت un ramequin ولا سنيوه صغيره، واش عندكم متوفر في الدار، ندهنوه بشوية مارغرين. من بعد من جهة واحدة اخرى هاهم لي كملت les petits pains تاعي قطعتهم، حكمت زوج حبات ولاد الدجاج، درت لهم زوج مغارف سكر cristallisé، درت مغرفه تاع la vanille، تحبوا ديروا مغرفه قرصة تاع la levure chimique ما فيها باس. من جهة واحدة اخرى حكمت هنايا الشوكولا كانت شوية في الفريجيدير، انا واش درت؟ قسمت هكذا طرف طرف، درتهم كامل على les petits pains هادوك. نتوما عندكم petit pain ولا كرواسون واش يكون عندكم. من جهة هنايا عندنا كاس تاع حليب مع زوج حبات ولاد الدجاج، la vanille، سكر، قلت لكم تحبوا ديروا شوية تاع la levure chimique ما فيها باس. نخدمهم هكذا بالفرشيطه. وهنا بقى كان درت معجون تاع la fraise وبقى لي هذا، واش بقى لي كان حبيبات ها ليك حطيتهم من الفوق، خل ما يبقعدوا هكذاك ولا ناكلوهم، هي حاجة باينة، mais قلت نديرهم هنا خير. راكو تعرفوا بين الشوكولا la fraise هادوما يجوا بزاف بنان. بارطاجيو لنا ال live، abonnez مع احبابكم وناسكم، ضغطوا على الجرس. مرحبا بكم في كامل مواقع التواصل الاجتماعي وين كاين شيف امين العاصمي، انستغرام، تيك توك، يوتيوب، والصفحة bien sûr الفيسبوك. ديروا غير شيف امين العاصمي، حلويات، طبخ تقليدي، حاجة في ال simple، حاجة في العادي، كل شيء رانا هنا في الخدمة. مع الاخر درت لهم ال vermicelle à l'ancienne، vermicelle colorée، ودخلناهم في ال four 170 ينشف كامل هذاك الحليب ويجي كامل مشمخ هذاك les petits pains، كل شيء يولو جدد ويجو فيهم بنة ولا أروع. هاي النتيجة كما راكم تشوفوا فيها، شوفوا الطراوة. كما ثاني الخبز، ثاني عندي الوصفة في اليوتيوب، الوصفة تاع الخبز pain perdu اللي يكون خبز يابس ومن بعد نغطسوه في الحليب والسكر والبولاد الدجاج ونقليوه ونديرو له السكر cristallisé ولا عسيله ولا شربات. ما بقى لي غنقول لكم تهلاو لي في رواحتيكم، abonnez وديروا j'aime. سلام.